إذا ذوقك يحب الفخامة الهادية فهاي الموديلات معمولة إلك. هلا بيكم، وياكم مفصالك علينا، واليوم جايبيلكم تشكيلة جديدة من فصالات الدشاديش الصيفية للسنة الجديدة بتصاميم عراقية راقية ولمسات ناعمة تخبل. هاي الموديلات تجمع بين الراحة والأناقة بطريقة مرتبة جدا، وتخلي كل إطلالة تبين فخمة وناعمة بنفس الوقت بدون أي مبالغة. كل موديل بتفاصيل بسيطة لكن تأثيرها كبير بالشكل النهائي، لأن التفاصيل الصغيرة هي اللي تصنع الفرق الحقيقي وتخلي الإطلالة تبقى بالبال من أول نظرة. إذا تحبين الدشاديش العراقية الراقية والموديلات العصرية اللي تناسب الطلعات والمناسبات، فأكيد راح تلقين أفكار حلوة بهذا الفيديو تساعدك بالتفصيل واختيار ال style المناسب. هواي بنات يحبون الإطلالات الناعمة اللي تبين مرتبة وفخمة بنفس الوقت، ولهذا ركزنا بهالموديلات على التصاميم الهادية والتفاصيل المرتبة اللي تعطي حضور راقي جدا. وكل تصميم ممكن يكون مصدر إلهام جديد لأي وحدة تحب الخياطة والتفصيل وتدور على موديل مختلف يخطف الأنظار بطريقة راقية. الأناقة الحقيقية مو بكثرة الزخرفة، الأناقة إن الموديل يكون بسيط لكن حضوره قوي وهيبته واضحة. وبالنهاية خلي ذوقك دائما يبين من أول نظرة، واختاري الموديلات اللي تعكس شخصيتك وأناقتك الخاصة. وتابعوا فصالك علينا حتى يوصلكم كل جديد من موديلات الدشاديش العراقية والترندات الفخمة.